ما انت لو كبير ما تعملش التصرفات اللي انت بتعملها دي. خايفه من اللي انا عملته ولا من اللي لسه هعمله؟ انت شارب؟ انت مش في وعيك يا هادي. لو متخيل ان بتصرفاتك دي انا هغير قراري تبقى غلطان، ولو عايز تبوظ اليوم هتجوزه برضو يا هادي. ومش قادره تستني؟ يا دوب شهور العده تخلص عايزه تتجوزيه على طول؟ انا ما وعدتكش اننا نرجع. مين ده اصلا اللي تتجوزيه بعدي؟ ها؟ مين ده عشان يكون سبب في طلاقنا؟ احنا ما اتطلقناش علشان يا هادي. عامة الحياة اختيارات. أنا عارفة إن أنا اخترت أصعبها. يعز عليا أشوفك بالشكل ده. بس حاول تستوعب. لازم تستوعب. أنا مش عايز أستوعب حاجة. وطي صوتك. يا هادي افهم. أنا لو كنت استمريت في جوازنا كنت هخونك. رحمتك من المصير ده ورحمت نفسي. بس موتيني يا فريدة. وجعتيني ولا فرق معاكي ولا حسيتي بالذنب. يمكن الله اعلم تكوني ما خنتنيش بجسمك، بس لما تحبي واحد تاني وانت على ذمتي تبقى خيانه. لما ما تدينيش حتى فرصه ان انا اعرف ارجعك ليا تبقى خيانه يا فريده. انا مش عايزه ارجع لك. لو كنت عايزه ارجع لك ما كنتش اصريت على الطلاق. في حاجات كتيره قوي ملخبطاني، وفي حاجات اكتر وجعاني، وفي حاجات ما تتنسيش ولا تتداوى. لاخر مره بقولها لك، انا ما كنتش اعرف اي حاجه. انا مش سبب في اذيتك فريده. ارجوكي ما تعمليش حاجه ترجعي تندمي عليها. انا مش ندمانه على قرار جوازي من مهاب، ولو هندم حقيقي على حاجة يبقى هندم على جوازي منك أنت. ياه. الدرجة دي يا فريدة؟ أنا مش مظبوط، معلش. سامحيني على اللي حصل ده. هادي كويس أوي إن إحنا اتكلمنا. أنا سمعتك بتقولي كده. أنا كويس، سكران ولا حاجة، فايق. فايق لدرجة تخليني دلوقتي أقدر أشوف الفرق. الفرق إن أنتي عمرك ما حبيتيني يا فريدة.